الله يسعد أوقاتكم متابعيني، وأهلا وسهلا فيكم بقناتي يوميات فتاة. خلينا نبدأ الفيديو بالصلاة على رسول الله. طبختنا لليوم فاصوليا عبندورة. أول شي سوينا الفاصوليا، قمنا الخيطان منها، بعدين بلشنا أنا وماما بفرم الفاصوليا. بعتذر منكم على صوتي كيف طالع، بس بصراحة مرضانة بعيد عنكم. بعد ما خلصنا فرم الفاصوليا جبنا البندورة وبلشنا نقطعها. هالأكلة كتير طيبة وخاصة هالأيام. احكولي بالتعليقات بتحبوها أو لا، كمان يا ريت تحكولي كيف بتطبخوها. بعدين غسلت الفاصوليا وصفيتها من المي، حطيت الطنجرة على النار وحطيت فيها الزيت. أنا حطيت زيت بلدي وزيت أبيض سوا خلطتهم، وبعدين حطيت الفاصوليا ورشيت لهم ملح وتركتهم ليستووا شوي، حطيت لهم شوية مي حتى ما يلزقوا. وبهالوقت جهزت أنا الكزبرة فرمتها ودقيت الثوم. وهلأ بعد ما استوت شوي الفاصوليا ضفت البندورة اللي فرمناها وزبطت لهم الملح تبعهم، وقريب يستووا حطيت الكزبرة وحطيت الثوم وغطيتهم. وهيك طبختنا صارت جاهزة. بتمنى تنال إعجابكم، وبتمنى من كل قلبي تشتركوا بقناتي وتدعموني، ويا ريت تحكولي بالتعليقات رأيكم بقناتي ومحتواها. حبكن كتير.